القصور الكلوي والفاتوره يعني ترجع اكبر. مؤكد وان بلوس لا كاليتي دو في تاع لي بيرسون. ماذا بك انا ندير حاجه في اطار لا بريفونسيون اون ترافاي سور لا بريفالونس دو ديابيت ونقولوا بلي لا بريفالونس دو ديابيت سي اون لي بلوز إلفي. يعني النسبه تاع السكري هنا في شمال افريقيا رانا من اكبر المناطق اللي فيها السكري راهي في حدود 12%. وانت دكتور محمد العيفة رئيس الهيئه الجزائريه للابحاث الطبيه، ربما لديك اخر الارقام ما تعلق بالجزائر في هذا المرض. الور الجزائر بالنسبه لنا الارقام المخيفه بالنسبه لنا مش المرض في حد ذاته، ولكن عاده لي كومبليكاسيون. عندما نوصلوا لبلد كما عندنا في الجزائر، عندما تكون عندك 8000 entre 8000 et 10000 امبوتاسيون قص تاع الرجل في العام، فهو شيء غير مفرح. لماذا نصل لهذه الحالات؟ بون المسؤوليه متنوعه باش تكون الامور. كاينه لو كوتي هيومان دابور، يعني لا بريز اون شارج دو باسيون لازم تكون بريز اون شارج كوريكت. لازم نعرفوا باللي السكري عندما ناخذوا اون شارج يعني تكفلوا بمريض، ماهوش المرضى كامل لازم تكون عندهم رقم معين. كاين سكري ما يسموه ليموغلوبين غليكي اللي هي السكري تراكمي تاع 3 اشهر اللي فاتت، اللي هي عاده اللي ديابيتيك كامل يعرفوها. عندما يروح عند ديابيتولوج يشوف ليموغلوبين غليكي تاعو وين وصلت باش يقدر يقيموا ال3 شهور اللي فات هذه كان مليح لا نغيروا الدواء نغيروا الريجيم واش نديروا. هذه ليموغلوبين غليكي هي مختلفه مش نفسها. مثلا عندما تكون ديابيتيك عادي ما عندكش لا طونسيون ارتيريال ما عندكش ان بروبليم رينال لازم تكون في حدود 6.5%. لكن عندما تكون عندك ان بروبليم كاردياك ولا عندك ان بروبليم دو طونسيون ارتيريال بالك نكون متساهلين ونطلبوا 7%. عندما تكون عندك نيفروباتي بروبليم رينال نقدر نروحوا ل 8%. دونك سي اون فونكسيون دو بروفيل دو باسيون اللي نقدروا نقولوا هذا لازم يكون في لا زون سيكوريتي هذه. عندما نرفد انسان كان عنده 9 ولا 10% ونبدل طريقه العلاج نتاعي، نبدل طريقه الوعي، لي سيونس ديدوكاسيون نيوتريسيونيل اللي درك رانا نديروا فيهم ميم في لي كابيني ميديكو، وهذا شيء جميل باش نصلحوا الاخطاء. لان ما لازمش نعولوا على الادويه باش تصلح لنا اخطاء نيوتريسيونيل. اذا كان انا كوم ديابيتيك مانيش عارف لو ميور بتي ديجوني تاعي، تي ديجوني اللي يصلح ليا ويخرج عليا، مانيش عارف بالضبط واش لازم ناكل بالضبط في الغداء واش ناكل في العشاء، ماهيش الانسولين اون بلوس ولا بلوس دو ميديكامون اللي راح تصلح لي هذا المشكل. هذا المشكل لازم يتصلح لانه راح يعاون ثقافه غذائيه وتصبح وكم سا سباس على ليترونجي. لازم الدور تكون اون باراليل افيك لي بريز الدور على من دكتور العيفة اليوم؟ هل على الجمعيات؟ هل على المؤسسات الاستشفائيه؟ الاطباء الخواص؟ الدور على من اليوم؟ الور باختصار هو على الجميع، لانه كل واحد عنده مسؤوليه معينه. راح عندما يكون ان فاز دو سيت ريسبونسابيلتي لازم يدير اللي لازم يدار. اول شيء ماذا بينا الناس ما تمرضش، مش اون برون بيان لي ديابيتيك اون شارج. دابور الماذا بيا ما تمرضش. دونك الناس اللي عندهم سمنه زائده، اللي عندهم des parents diabétiques اللي عندهم qui ne bougent pas et tout ça, on doit les sensibiliser. Même la sécurité sociale. وهذا في برنامج يعني اقترحناه على la sécurité sociale على اساس انه لازم elle oblige les gens si vous avez un poids supérieur aux normes اكثر من اللازم، حتى اذا كنت راك منخرط عادي وما عندكش امراض وما دير ماذا بيا، لانه جو سي تري بيان كو فوز ات كانديدا او ديابيت. بعد عامين راح تولي ديابيتيك اي جو في فو بروندر ان شارج ان طونك كاس سيكوريتي سوسيال، راح نتكلف بك. الوغ ماذا بيا انا جو في تو بور باش ما توليش ديابيتيك. هذه الاولى. دونك هذه ثاني حاجه. عندما تكون ديابيتيك ما لازمش ندخلوا في الريتم هذا. سو كون فوا لا ماجوريتي ديال ديابيتيك يل رينوفل لور اوردونانس، يروح عند اي مكان لا اعطوني غير دواء هو نفس الدواء هذا وانتهت القضيه. هذا الطريقه هذا يزيكسبوز يل فا تو دوسمون فيغ اون كومبليكاسيون، وكي يلحق لين كومبليكاسيون يبدا يحوس على اسباب اخرى. اي دونك دابور لا بريز دو كونسيونس لازم يروح دوريا للطبيب نتاعو، لازم يتكلم معاه، لازم يحوس على سيونس ديدوكاسيون. كاين دي ميدسان كي سون انستالي دون البريفي عندهم دي سيونس ديدوكاسيون يديروهم. لي زوبيتو اوسي في سيغتان سيرفيس اللي دي سيونس ديدوكاسيون. وكاين دور الجمعيات اللي هو دور مهم جدا، لانه الجمعيات هي اللي تكون لا تريبون مفتوحه دائما ومفتوحه للجميع وبدات تتكلم. يعني مام هنا في الجزائر العاصمه كاين جمعيات لاباس بهم وهذا كامل. دونك يفو travailler tous en même temps. Il n'y a pas un responsable de la prise en charge, mais tout le monde est responsable. Les médicaments, les médias que vous faites très bien du bon travail. Comme دائما chaque fois qu'il y a une maladie qui m'accède, تكلموا عليها. Donc
pour la rendre accessible باش نعطوا للناس المعلومات في الوقت الصحيح وباش نصلحوا هذه الاشياء لان ليس عندنا حل اخر. لي مالادي هذم سون دي مالادي كوتوز دابور لانهم اصبحوا المشكله انهم زمان كانوا يقيسوا عمر محدد ابتداء من 55 60 سنه فما فوق. الان نمط الحياه تاعنا اصبح من أسوأ الانماط تاع الحياه. لي جون راهم يبرين بوكو دو ساندويتش بوكو دو غرا بوكو دو سكر. نعم النمط الغذائي تغير يعني بالضبط. دونك لي مالادي هادم ولو رجعوا اللور في مكان ما يكونوا من سن متقدمه اصبحوا يلتوش دي جون دو بلوس ان بلوس. à 26 ans maintenant on a eu moi j'ai un diabète type 2 à 26 ans donc غريب تشوف شويه ولكن c'est un diabète type 2 نتيجه نمط الحياه.